شوية ديال الصهد في هاد البلاصه. ما كاينش صهد، je pense. ما جاكش الصهد؟ فيك غير انت. اه، انا انسان سخون. Yo، my name is Mo. السلام عليكم، حيكون فيديو جديد. هذا اول فيديو في رمضان واول مرة غادي نرياكتي على بحال هذا ال concept. هذا الفيديو ديال اليوم كان تحت الطلب ديالكم، داكشي علاش الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما تنساش انك تابونا، تورك على داك الجرس وتخلي شي like، شي commentaire. Let's go. السلام، فين صلوا؟ الحمد لله، الله يحفظك. انت سميتي ياسين، شنو سميتك؟ شرفي، رشيده. واش دابا هادي قداش سميتها رشيده؟ دابا السمية ديال عهد هتلر بحال تقدر تكون سميتها ابتسام، ياسمين او رشيده. انا كان بنت تازا، ملي كنسكن دابا وليت كنسكن في الرباط. في الرباط؟ هكذا. شنو هي الحاجة اللي كتحس بها unique في راسك؟ ما عرفتش. وانت شنو هي الحاجة اللي كتحس بها مميزة فيك؟ كنضرب حطات لي special على الناس الاخرين. لا، باينة باينة باينه. هاد الوليدات هادو والله الا علامة، كيضرب حطات special للناس الاخرين. فضاء، انت لابس البدلة ديال Iron Man، تا الله يهديك. داكشي اللي لابس انت راه كيخرجوا الناس يتقداو به في السوق. تخاطر انا وياك، خرج دابا تلقى واحد 10 لابسين بحالك بحالهم. كنضرب حطات لي special على الناس الاخرين. واش شريف، هاد ال style هذا راه سال في 2018. شي متطوع يلوح لي ال lien ديال 2024 يدخل معنا ولا خليو مو تما كاع. حتى ال mentalité يمكن، فهمتي، ما كتسوقش بنادم اخرين ولاو. Okay، شنو هما الاهداف ديالكم في الحياه؟ المهم الحمد لله عندي بزاف ديال الاهداف، mais غير كنحققها شوية بشويه. فهمتي؟ وانت شنو هما الاهداف ديالك في الحياه؟ يكون عندي شي صحاب اللي كيسبورتوني، شي famille. قال لي شنو الهدف ديالك في الحياه؟ الهدف ديالو، تخيل معايا دابا انسان طبيعي، اهداف ديالو شنو غادي يكونوا؟ مثلا ينجح في شي حاجه، يستقل في شي حاجه، يحقق شي حاجه. هاد خونا شنو الهدف ديالو؟ هو يكون عنده صحاب وعائله. بحال دابا هذا راه باين الهدف ديالو شنو هو. هانت شاري manteau من الجوطيه، كان كيلبس فيه سباليوني خانز، شادو لابسو. يعني شنو كتوقع الهدف ديالو غيكون؟ وهو عقلو في تلتو. ديما تبقى معايا، تسيبورتوني في اي حاجه. والله علاش دابا ما كاينينش هاد الاصدقاء في الحياه؟ ما عندكش؟ قلبتي لا. ولا اه، سبقك. او عجبتني التشريبه. وين ديفا واخا راك باغا نهبط عليه، هبطني، هو ماشي مشكل. بلاتي بلاتي، واش هادو مشاركين في مسابقه؟ كيفاش هبطني؟ لا رقماتو زاد التخربيق هذا راه ولا بحال قلتي السباق، بنادم خصو يبقى حاضي مع ديك البوطونه تتشعل وتورك. علاش هذا ال concept ديال راه المانيا. المانيا؟ اه. Déjà خديتي الباك ديالك؟ هادي راه. آه. Okay، باغي تمشي لالمانيا؟ اه، مزيان ان شاء الله. Okay، قولي لنا ثلاثة الحوايج عجبوك في مريم. ال style ديالها، piercing اللي دايرة عندك، عيناتها زوين. زوينين زوينين. يعني à part تنمر، à part داكشي كامل، ولكن هاد ختنا هادي ما جاتكمش كتشبه لواحد الشخصيه؟ الناس اللي كانوا كيتفرجوا في الرسوم المتحركة شحال هادي، واحد الرسوم كانوا كيديروهم واحد الكلب، كيكون واحد الكلب صفر، واحد خونا ما مشات لي سميتو، المهم سميتو واقيلا وقت المغامرة ولا ما شنو هو، جيك فين. وفي هاد الرسوم هادو الا عرفتوا هاد ختنا لمن كتشبه، يلا عندكم 10 ديال الثواني، اللي جاوب غيربح معنا، ما يربح والو. اش تربح؟ انا هو مصطفى الاغا. المهم صافي سال الوقت. هاد ختنا هادي كتشبه لديك مصاصه ديال الدماء، سميتها واقيلا مارسيلين ولا ما شحال هكا، ياك مارسيلين مصاصة الدماء. اي تي عندها النياب بحال ديال الديب، من قبيلة كدور عينها، فهمتي، كتقاد ال plan. واش غتبدا بالكاميرا مان ولا تقصيه ولا غتقصي خونا هذا اللي جالس كيترطق؟ زوينين زوينين. Plan. بدي شنو مزور شافه. واش هو من النوع ديال الدراري اللي كيعجبوك ولا كيعجبك شي نوع واحد اخر؟ ما عنديش نوع بالضبط، غير خاص ال personnalité اللي تكون. كان شي واحد اكبر مني، بقاش في ال mentalité، مابقاش في l'âge. كاع اللي تصاحبت معاه وصغر مني. واو، كاع اللي تصاحبات معاهم شحال عندها من عام؟ تخيل معايا وحده عندها 21 عام ضاربه carrière في التصاحيب اكثر من ديال مبابي واكثر من ديال ميسي. كون كان شي امتحان وطني كيدوزو على التصاحيب ولا هادشي تجي فيه الاولى. Okay. وهاد ختنا هادي ما عندهاش ديك اللعيبة ديال ex، هذا تصاحبت معاه تفارقت معاه ولا ex، لا عندها المرحوم. اي واحد كتصاحب معاه ملي كيبغي يتفارق معاه كتشاكلو صافي سالات. كتسمعي ليه؟ Afro R&B. تاك تسمع ال Afrobeats؟ سمع لا فا. اه، amapiano. او بلا لا amapiano، يلا كنت ضو البارح. كتمشي لاروكا السعادة، لاروكا في المغرب كازا، الناس كيديروا ال Afrobeats ديما. Okay. فهمتي، وكنعرف دراري كيديروا حتى هما ال danse ديال l'afro وكلشي. دابا مثلا الناس شنو كيعرفوا ولا شنو خصهم يعرفوا؟ كيعرفوا مثلا واحد خدام في مقاطعه، واحد خدام هنا، واحد بوليسي، واحد طبيب. هادو هما افضل الناس وافضل المناصب اللي خصك تكون كتعرف. ماشي انت كتعرف واحد كيشطح، اشنو غتستافد منه الا طرا لك شي مشكل؟ تخيل معايا انت خرجتي بالليل، جاو الشفاره تعداو عليك، كريساوك، ضربوا لك النص في عنقك هنا، عنقك ولا داير ها. في نظرك اشنو غدير في هذه الحاله؟ تعيط على دوك صحابك اللي كيشطحوا، بداو يشطحوا ليك تما، ياك؟ plan، لا لا، plan خصك ديني. اه. خصك توريني. صافي، plan نجي لكازا، مرحبا بك. صافي. واحد النصيحة نعطيها لكم من الاختصاص ديالي في هادشي ديال العلاقات وهادشي ديال، الا قالت لك شي بنت خاص ديني، ماشي ديني، خاصك ديني، وبنفس الطريقة اللي قالت هاد اختنا، خصك ديني، عرف باللي داكشي اللي قالت راه بغات العكس ديالو، ما بغاتك لا ديالو ولا بغاتك تعطيه باتساع. وكان معكم الاخصائي سماتشر، نتلاقاو في الحلقة الجايه. نقدر نمشي لها اليوم بالليل؟ مرحبا بك. وكلشي. ها اللي قلنا، راه الا الدري خصكم ديروا ليه شي تمثال، وحق الله خصني نبدا نحل شي بيرو ديال هادشي ديال العلاقات وهادشي. ويلي. علاش بركشي عليا؟ باينة فيها اكثر من تخيل معايا تخرجك وحده دايرة بحال هكا، فما خطر من فم التمساح، التمساح يشوفه يهرب يتخلع. هادي فاش كتمشي عند الطبيب ديال السنان تيقول لها سيري تتصاوبي سنانك عاد جي عندي. Mais good والله، it's too good to be true الصراحه، بحال خرج دراما و ما عرفتش ال rejection مني جات، كان داز ال vibe مزيان، عندنا نفس ال type ديال ال style ديال الحوايج. ماشي حيت انت ضارب هاد الكبوط وهي ضاربه شي داك الكبوط صافي خصكم تلاقاو وتجوجوا وتولدوا. لا لا، راه ماشي الحياة راه ما غاداش هكا. هي دابا انت عزيزي المشاهد تمشي عند شي وحده وتقول لها واش كيعجبوك الكلاب، تقول لك اه كيعجبوني كلاب، تقول لها صافي يلاه نتزوجوا مرحبا. لا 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 شريف، لا ولدي. ولكن كان السبب، قالت لك ما عرفتش قصر مني شوية ولا شي حاجه، جاني السبب ماشي منطقي كاع. انا ça va؟ كلشي مزيان؟ سميتي مريم، عندي 21 عام، كنسكن في تمسنا. بلاتي بلاتي، ها تمسنا، ها واش خونا هو نفسه ياك؟ لا ياك خونا هذا، خونا هو مشى ضرب حسينه وجا. ما تقولش لي ياك ما التويمي ديالو ولا شي حاجه. هذا هو ستاكاتاك والاخر هو سباكاتاك، لا قلبناهم اللي يسوا واللي ما يسواش. مزيان هادي. عندي ديبلوم ديال l'infographie و l'audiovisuel. Ça marche. وانت؟ رياض، 21 عام، كنسكن في كازا، ريفي كازاوي. Quatrième année ingénieur. اه OK. في الامس. كاين اللي يعرف لي واش كنضحك وكاين اللي ما عرفنيش واش كنضحك، كاين اللي غيعرفوا l'MC، كاين اللي ما يعرفوهاش، ولكن اللي غيعرفوهم هما اللي غيعرفوني بالضبط بالضبط علاش ضحكت. ولكن حيت نتوما عزيز عليا غادي نشرح لكم. دابا هاد خونا هذا فاش قال ingénieur، يعني انت غتسمع ingénieur غتقول واو، ولكن في ديك في l'MC مشكله. بحال الا قلتي شي واحد قال لك انا لاعب محترف في الزنقه، فهمتي، قال لك كنلعب في الدروبه. شنو كيعجبك دير اخر نهار؟ غير انني نكودي النهار كامل. اه، غير انك شنو نقول لك؟ بس النهار كامل. عندي bike، كيعجبني نبقى ندور في كازا. داكشي ديال BMX ولا bike عادي؟ لا، bike moto. اه moteur، OK. Moto، فهمتي، bike life حسن. شي عندي كليب، passionné بالكلاب. شنو غاف؟ بغيت تشوف ايه كاع؟ يلا اجي للدار باش تشوفيه عن قرب. هادشي اللي بغا يقول لها ياك؟ لا ماشي هادشي. بنادم ما يكونش عاوتاني دفتر واسخ، ولكن انا جات لي شي فكرة راه غادي ندير الثالث والرابع يا. كنشجعك، يدير لي لتحت. لا، ولكن انا اللي سبقت. ولكن يدير لي لتحت. هنا غيدخل الاخصائي الاستاذ الكبير، على حسب ما بان لي في la situation ان هاد ختنا هادي طاحت فيه بالرجوله، وهو كيهضر معاه وكيشوف دوك النيابي. تخيل معايا مثلا نحطو في situation، اعوذ بالله واستغفر الله العلي العظيم، ما يبغي يبوس، يلا اعوذ بالله استغفر الله العلي العظيم، غيبغي يبوسو ودوك لا حول ولا قوة الا بالله. والديناصورات اللي كانوا مقين وما كانش عندهم بحال هاد السنانات. وهنا كما كتشوفوا راهم بركوا بجوجهم في نفس الوقيته، وفاش رجعنا للفار ما قدرناش نحددوا شكون فيهم بركوا هو الاول، اذا نضوا بجوج. علاش بعدا علاش اكتشفوا بعضياتكم؟ She's obviously beautiful، زعما ما عرفتش انا نقول عليها. وهنا غادي يدخل الاخصائي والاستاذ اللي هو انا باش غنعطيو واحد النصيحه، وهاد النصيحة غتكون للبنات ماشي الدراري للاسف. الا شي دري بقى كيقول لك انت زوينه، انت قرطاسه، انت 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 انت، وبنفس الطريقة كيفاش قال اخونا، عرفي داك الشيء راه العكس والله، لان الدراري خطر، واخا يشوف حجره غيقول ليه انت يا سلام. سلام. Hi. How are you? Ça va. الحمد لله، انت بخير؟ لاباس. شحال عندك من عام؟ غنكون كبر منك. بزاف وقيلا. غلط، هذا غيمشي. انا راه ملك الاختصاصات أو... مشيتي يا وليدي، والله الا مشيتي. انت شحال عندك؟ انا عندي 24 داخل في 25 ان شاء الله. ولا ماشي بزاف. ديري شي sport، مشي ليا شوية fit. وبعدا قلنا شحال راني من عام. شحال عندك؟ وقلتي لي كبيرة، it's enough، ما نزيد نسولك شر. دابا دابا. خونا ما تيقش بلاتي، كيفاش الحاجة 29؟ بالنسبة للناس اللي ما عرفوش شنو هي 29، 29 عام هي الكاسول، ما قاريش. ودابا هذه قالت لك عندها 29 عام، هي قد الحاجة الحمداويه، وقالت لك عندها 29 عام. الوجه ديالها بدا كيتقشر من الصباغه، خصو يتعاود، وقالت لك 29 عام. تبارك الله. ماشي كبيرة بزاف. دايزه. okay. كديري شي sport؟ كندير اليوغا. اليوغا. ودخلت كندير self defense. اليوغا ماشي sport. bah si، c'est du sport. كتعرقوا؟ علاش sport خاصك تتعرق؟ والله ضروري. oui، sport خصك تتعرق بحال هكا. اليوغا ما عندها حتى شي علاقة بال sport بالنسبة لي انا، ولا عندك شي اعتراض على هادشي اللي كنقول سير خشيف. يعني مثلا كره sport، يعني كتحرك، الحديد sport، يعني الحديد حتى هو كتعرق، الروينه كتسخف، اما اليوغا تبقى دير شنو هو هذا؟ كي درت ال même effort، علاش غتحس بها sport معاهم؟ لا ولكن انت فاش كيعجبك دير l'effort سواقي؟ انا يعني نقول هانية. لا، الصراحة في basket، انايا كنعطي جهدي في basket بزاف، وفي شي حاجة اخرى حتى من بعد تعرف. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى حنا دابا كنديو معاهم دابا الذنوب. يلا اش بغي، شنو ربحنا معاكم حنا كاع؟ صافي ضحكت معاكم، جلسوا جلسوا. بانت بحال بنتي. انا عيط لك ماما، انا عيط لك ماما احسن. ايوا ماما. ناري ناري، مشى مشى، والله حتى مشى، اقسم لكم بالله العلي العظيم حتى مشى. بحال قلتي فاش كتكون لاعب في شي لعبه وكون ديك قلوبه، فهمتي، ديك قلوبه هو قادهم كاملين صافي الاخر. ايوا اش كديري في الحياة شمو؟ واش قاعد ركراكي؟ ها اللي قلنا لكم، والله خويا لا انا ضايع. اللي بغى نبدا ندير الاستشارات وهادشي ديال العلاقات وهادشي ديال الاختصاص، اللي بغى ياخذ استشاره يتصل بالسكرتير ديالي 06 70 70. الاستشارات غيكونوا ما بين 12 حتى 4 د العشية، ومورا 12 د الليل كيكونوا استشارات خصيصا للعنصر النسوي. لا لا كنضحك معاكم، هادشي ما كاينش، ترى هادشي راه ولا خطير، تولي ضاحك يصيفطوك للحبس يقول لك زيد مرحبا. وعلاش؟ ماما départ انا كمان. والحاجة و 29، وانت لالياتك راه جالسين كينقيو في الحمص، لالياتك راه جالسين كيقطعوا في الكرافس، ولالياتك راه جالسين كيدوروا في حريره. اش من 29 ولا لا؟ والله الا السيدة كبر من الشيخ ريميتي وقالت لك j'ai que 20. الحمد لله بعدا اللي قال لك ماما ما قالش لك امي لالا. ما عنديش عارف عقلي réjection ولا كذا، بغيت نشوف الهضرة كيفاش غدوز. المهم غنقول جوج حوايج، اليوغا ماشي sport، وراه ماما راه ما كذبتش. سلام. سلام. ça va مزيان؟ très bien، toi؟ شرف لينا براسك. احلام، وانت؟ ياسين. بغيتي انا ناري على نوع psychopathe، تقتل المشاش ودوك الكلاب وتيعطي قتله لجوج ديال الحوايج. الشيبس ديما هنا غتلقى عنده شوية ديال الشيبس هنا والشيبس هنا، داك الشيبس ديال الفرماج. والحاجة الثانية هي انه استغفر الله ما نقدرش نقولها لكم. المهم الناس الواعرين راه فهموني شنو بغيت نقول، والناس اللي ماشي واعرين واخا تكونوا جايين من الفضاء راه غتفهموني شنو بغيت نقول. خميسات. واش كديري زعما في عتابو okay. واش كديري في ال carrière ولا في القراية ولا شنو؟ deuxième année master، وانت؟ deuxième année master. انا troisième année cycle ingénieur في l'informatique. راه قلت لكم psychopathe، انت تعرفوها ملي قال ال cycle ingénieur ديالنا psychopathe صافي بالطابع. وعلى الاقل عارف راسك جاي البرنامج ديال الصاحب وكذا، سيد رب بعدا غير شي تحسين. انت جاي صاحبي بحال قريش، جاي البرنامج ديال الصاحب بحال ابو لهب، بغيت تلاقى مع فاطمة ام الخير. انا كنديو نجيب شوية فهمتي. قول لها شي حاجة بالروسيه. Привет، как دايرة؟ مزيان. هي زعما صافي صافي فهمتي. صافي هادشي اللي لقيتي تقول لي، كلشي compliment شي حاجة. Красивая. Ça veut dire؟ فهمتي، nice. صافي nice. وسيدتي العجوزة قدك راه دايرين عكاز قدك انت في هاد الوقيته، راه كيكونوا شاربين الصوبه ديالهم محايدين السنان بحال هكا، كيحطوا السنان كيخشيهم في كاس ديال الماء ونعسوا وشبعوا ناس وكيتسناو الفجر يأذن باش يفيقوا عاوتاني، وانت جالسة مقابله الدراري الصغار. واش دابا؟ Red flag اللي فيك. Okay، ضعيفة نتعصب، هذه الاولى. الحاجة الثانية je suis hypersensible. Hypersensible. Oui. Okay، وكتظني بان هذه الحاجة هذه مشتركين فيها انتم البنات ولا غير عندك انت الراس؟ ويا خويا يا خويا، وكيل الملك ما تيسولش هاد الاسئلة هادو. واحد قاتل ما كيسولوش وكيل الملك هاد الاسئلة. شنو كي واش انت في نفس الاوقات ولا غير في وقت الفراغ ولا ما كيعجبوكش الناس اللي عندهم البسواز وداك الشيء؟ بلا ما نديسكيسيو هاد اللعيبات باينين. انا انا فهمتي. انا شوف، انا انسان بلدي تقليد، فهمتي، دكالي. ولكن بلاتي، انا براسي عروبيه ولكن كنبقى ouverte d'esprit. نسولك سؤال. دابا الا مشيتي عند ماماك، عندها صحابها دراري؟ Oui. حنا غنرجعوا للنقطة الاولى، دابا نهضروا على النقطة الثانية. شوية قداش هي كبر من دوك الاهرام اللي كاينين في مصر، وباقا عندها ما على قيد الحياه، ولا هادشي كامل ماشي مهم. ما عندها best friend، تخيل معايا ما عندها best friend ات، ماشي غير best friend، ولكن ختنا زمطات. بحال شي واحد كيعاير لك اختك كتقول ليه وما عنديش اختي، فهمتي؟ كتزمطو صافي قاديتي درتي ليه الحلقة الاخيره. وهذه بابا عنده تا هو صحاباتو بنات. واش هادشي ولا عادي في المغرب بحال هكا زعما؟ شي انا الصراحة كنبغي ندير reaction على هادشي. المهم هادشي اللي كان الدراري، والصراحة اخر مرة نبقى react على بحال هادو، وان شاء الله. That's alright. Hush.